اهلا وسهلا، السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد، نهار جديد. اليوم هذا الفيديو هذا غادي نهضروا على يسرى المرضيه. خوتي خواتاتي، يسرى المرضية في واحد الحالة يرثى لها، واحد الحالة مسكينه. اش نقول لكم، شفتها البارح، يعني شفتها في واحد ال live البارح، داروا عليها ال live، يعني كانت في الطبيب. شفت الاخت اللي معاها مسانداها، شكرا ليها بزاف. شفتها دايرة ال live، صراحة الله بقات فيا مسكينه، جاها الوجع. والله العظيم بقيت انا كنقول يا ربي يا ربي معاها، يا ربي ما تكونش غتولد، يا ربي، حيت باقي عليها الحال، باقي الوقت الولادة ديالها. ولكن شفتها في الطبيب، داوها للسبيطار، بقات كتخنق هي وداكشي اللي في كرشها، يعني حتى هو كيمشي له التنفس. هادشي اللي سمعت في ال live. هي في واحد الحالة ما نقول لكمش عليها، الا دخلتوا راكم غتشوفوها. ولا حول ولا قوة الا بالله. شنو نقول لكم، كما سمعنا في ال live اللي كانت دايرة الاخت، قالت شافت شي فيديوهات كيضربوا فيها، يعني تفرجت لشي فيديوهات في شي قنوات، تفرجت لشي فيديوهات كيضربوا فيها وكيضربوا لها في العرض ديالها، كيضربوا في كي شنو نقول لكم، كيشتموا فيها. وهي مسكينه، رانا كاملين مجربين، يعني المراة الحاملة اللي مدوزه هاد المرحلة كاملة غتتفق معايا، دايزه من هاد المرحلة يعني د الحماله والولاده كلها غتتفق معايا. المراة فاش كتكون حامله كتكون حساسة بزاف، كتكون على والو كتعصب، على والو كتقلق. شنو نقول لكم، هي قال لك كما سمعنا كاملين تفرجت لشي فيديوهات اللي كيقلوا منها وكيشتموا فيها وكيضربوا فيها، وبقى فيها الحال بزاف، ناض فيها الوجع، يعني تعصبت وبداك الضغط. الله يحسن العوان، والله العظيم الله يحسن العوان. بداك الضغط وداك الشيء اللي كتسمع، يعني تعصبت. وهي السيدة كانت غتمشي غتخسر راسها وتخسر داكشي اللي في كرشها، واغلبيه تقدر تخسر داكشي اللي في كرشها. هلا يقدرها وهلا يديرها يا ربي، هلا يجعلها، الله يخلي لها وليدها حتى تفرح به وتشوفو كيما بغات. في سباب ياش، في سباب فلوس، في سباب الادسنس، في سباب بنادم ما كيفكرش، بنادم ما كيفكرش الاحاسيس الناس، ما كيفكرش المشاعر الناس. علاش هادشي؟ على الفلوس. الانسان ولا كي يقول اللي جاتو على لسانو، كيقول اللي جاتو على بالو كيخرجها. هو الاهم عنده هو الفيديو ديالو يطلع، هو الفيديو ديالو يدخل الفلوس. علاش اخوتي، لاش الانسان يوصل حتى لهاد الحالة؟ علاش الانسان يوصل حتى لهاد المرحلة؟ علاش السيدة ما عليها ما بها تناضت كتقطع بالوجع وصدقت في الطبيب، وماشي غير في طبيب واحد، يعني راه داروا بها اطباء، داروا بها من طبيب لطبيب، وكيمشي لها التنفس. غتخسر ولدها، مازال ما شافتو ما حتى شي حاجة غتخسرو. علاش هادشي؟ علاش؟ على الفلوس. الله ينعل بو الفلوس. علاش هادشي؟ على الادسنس. اش هاد المنكر، اش هاد الحالة، اش هادشي اللي ولينا كنشوفو، اش هادشي اللي ولينا كنسمعو عباد الله. هادشي راه بزاف، والله العظيم الا بزاف. وهاد المشكلة والله العظيم الا بقات فيا وكتمشي لي حتى الهضرة. المشكلة ما كتجبد حد، ما كتجبد حد. انسانه سليمة لواحد الدرجة ما كتخيلش، كتبان في الفيديوهات ديالها المحتوى ديالها وما كتشبعكش حتى هضره، يعني ما كتهضرش، غير كتسمعها كتقول غير الهضرة اللي زوينة، يعني الانسان. داك الهضرة الزوينة وكتضرب لها الف حساب عاد كتخرجها من فمها، باش ما تاديش بنادم، باش ما تجرحش بنادم. كتشوفها غير كتقول غير السلام، كي دايرين، لاباس عليكم. كما قلت لكم اخوتي، يعني داك الانسانة ما كتهضر غير بالصواب، كتشوفوها في الفيديوهات ديالها كاملين ما كتشبعكمش هضره، غا كي دايرين، لاباس عليكم، اش اخباركم، هادي يعني ما كتشبعكمش حتى هضره. والانسان شاد فيها، كيجبدوا فيها، كيسبوها، كيعايروها، كيوصفوها بجميع المواصفات. علاش هاد الحقره؟ علاش هاد الظلم؟ زعما اشنو فين باغيين يوصلوا؟ فين باغيين يوصلوا؟ انسانه ما كتجبدش حتى شي واحد، ما كتعاير حد، الفيديوهات ديالها كاملين، اللايفات ديالها كاملين، كترحب غير بالناس ديالها وتشكر في الناس ديالها، المتتبعين ديالها. صافي بنادم نايضين لها واحد القنوات ونايضين لها واحد الناس، لا حول ولا قوة ليهم، لا حول ولا قوة الا بالله ليهم. ما فهمتش انا علاش وكيدخلوا الفلوس زعما وكيديروها في جيبهم بسبب داك السيدة، هكاك، وكيصرفوها على راسهم. ما عرفتش، وضميرهم مرتاح، ضميرهم مهنيهم، زعما ما كيألمهم ما كيعذبهم، كيقولوش هاد الانسانة ما كتجبدناش، هاد الانسانة راها درويشه، راه حنا حاقرين عليها، حشومه، عيب. انسان ما كيراعي العواشر، كيدوزو عواشر ما كيراعي العواشر، كي يشوف الانسان درويش ما كيراعي لداك التدرويش ديالو، كيقولوا ما نحقروش على داك الانسان او انسانه راه درويش ما نحقروش عليه. الناس لا اله الا الله اخوتي، هادشي اللي ولا ما كيفرحش وما كيعجبش، والله العظيم الا كيألم القلب من الداخل، كيبكي على هاد الشيء اللي ولينا كنشوفو، على هاد الظلم، على هاد الحقره. علاش اخوتي علاش؟ والله العظيم لا علاش. بالخصوص داك البنت انا كتبقى فيا بزاف، والله العظيم كتبقى فيا، و لحقاش ما كتجبد حد. هادشي اللي الانسان ما كيجبد حتى شي واحد، هضرتو لسانو كتشوفو كيخرج من لسانو غير الهضرة الزوينة، غير الشكر، غير هذا، كيهرب على الحاجة الخايبة، على داك الكلمات اللي غيجرحوا الناس كيهرب منهم. راه شنقول لك، لا اله الا الله، لا حول ولا قوة الا بالله. الناس ما كتحشمش، الناس ما كتراعيش، الناس ما كتفكرش، كيفكروا غير الفلوس، غير الادسنس، الجميع فلوس. وراها كاينه الموت اخوتي، راها الموت كاينه. شت الانسان واخا يطير تيطير، يسبق تيسبق، يجري تيجري، يجمع الفلوس، ما عرفت حتى شنو يدير، راها كاينه الموت. وفكروا فكروا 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 فكروا، ديروا راها كاينه الموت، ونعلوا الشيطان وبعدوا من داك السيدة، خليوها تولد ولدها، خليوها تولد ولدها في وقته. راه على هادشي راه وقيلا خلق قبل وقته. خليو السيدة تولد ولدها في وقته وتربي ولدها، بعدوا من السيدة ونعلوا الشيطان.